بنين. السلام عليكم، معكم اسماعيل، واللي ماجي نقدم لكم واحد الوصفة originale واللي هي hachis parmentier بالسردين. Normalement l'hachis parmentier واحد الوصفة فرنساويه سهله، كتجي dans un plat gratin بحال هذا اللي كتكون فيه minimum une couche تاع la purée، une couche تاع الكفتة، une couche تاع la purée وال fromage à gratiner من الفوق. حنا بلاصة الكفتة تاع البقري غنستعملوا الكفتة تاع السردين. بالنسبة للمقادير، هنايا على حساب 4 حتى 6 ديال الناس غنستعملوا 2 كيلو ديال البطاطا، نص لتر ديال الحليب، شوية ديال الزبده، الملحه، البزار والكوزه بالنسبة la purée. بالنسبة la farce غنستعملوا كيلو تاع الكفتة تاع السردين، 3 ديال البصلات تقريبا نص كيلو، 4 ديال الضراس تاع الثومه، المعدنوس، الملحه، البزار، وصافي، هادشي اللي كاين. صافي، يلاه كملت la préparation ديال la purée وديال الكفتة، وغنبداو دابا في التحضير في ال plat ديال الكغاتان. غنبداو ب la purée، نديرو هنايا une couche. Une couche تاع الكفتة، هكا غنحطو الكفتة كاملة. كما كتشوفوا c'est un plat généreux. و couche ديال la purée. صافي، دابا ما بقى لنا غير نزيدو الفرماج ونديرو في الفران المدة ديال 20 دقيقة على 220 درجه. ها هو l'hachis parmentier ديال السردين وجد. غير نقطعو. نتمنى يكون عجبكم الوصفة ديال l'hachis parmentier بالسردين. شكرا لكم على المشاهدة والى اللقاء.